السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق الثقة، كما عودناكم دائما بالجديد. الزبائن تاعنا حوسوا على les salles à manger في ال wengé. الثقة خمت المشاهدين تاعها وجبنا لكم les couleurs في ال wengé. نبداكم la table الاولى. la table الاولى هذه اللي خرجت بزاف الله يبارك قوة، مخدومة كاع bois hêtre، فيها les pieds تاعها كاع pieds gazelle، les montants تاعها كاع bois hêtre. درنا لها قاعة زجاجيه هنايا في ال blanc. الكرسي تاعها اللي خرج بزاف شباب خاوتنا، le cadrement تاعو كاع bois hêtre. خدمنا ال matelas تاعو هنايا بال antitache، الظهر تاعو كذا وثنين. نزيدو نروحو les pieds تاعها يخرجوا pieds gazelle. هذه la table في ال nouveau modèle، السعر تاعها رانا دايرينو ب 13800 واصله حتى لباب الدار على 58 ولاية. نزيدو نروحو la table 2. La table 2 هذه في huit chaises ثاني la couleur wengé اللي خرجت ثاني قوة الله يبارك. Les pieds تاعها carrés، le cadrement تاعو كاع bois hêtre، هنا مخدومة ب 45 finition عند اثاث الثقة. هذه حاجة معروفة عندنا على كل حال. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في البرونس اللي خرجت قوة الله يبارك. هذه la table 2 في ال huit chaises، السعر تاعها انا دايرو ب 14 و800 واصله حتى باب الدار. نزيدو نروحو nouveau modèle في la table salle à manger. La table salle à manger هذه اللي خدمنا الكرسي تاعها كاع capitonnage، هاي لكم خاوتنا. درنا له شكل مربع هنايا خاوتنا، finition الله يبارك. Le cadrement تاعو كاع bois hêtre، حاجة من نوع الرفيع. La table ديالها درنا هنا فيها pieds carrés، la couleur تاعها في clair. زدنا لها هنا قاعة زجاجيه في noir، والسعر تاعها انا دايرو ب 12800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. كون نزيدو نروحو la table noire. هذه la table noire صارت عليها طلبيات على الزبائن تاعنا. هذا ثقة خمت المشاهدين تاعها والزبائن تاعها وجبنا لكم la table noire اللي toujours مخدومة ثاني في 45. Le cadrement تاعها كاع bois hêtre، الكرسي تاعها يخرج كاع capitonné كي الظهر كي القاعدة تاعو خاوتنا. هنايا خدمناه كاع bois hêtre، هاوليكم خاوتنا مخدوم tonneau motif، حاجة من نوع رافع خاوتنا، حاجة الله يبارك. Les pieds تاعها مخدوم carré، والسعر تاعها رانا دايرينو ب 13 و800 واصله حتى لباب الدار خاوتنا. دوك نزيدو نروحو نوريكم في la couleur marron. خاوتي خواتاتي، بعد ما وريناكم les salles à manger في la couleur ال wengé، دوك نوريكم la couleur في ال marron. على حسب الطلبيات والمشاهدين تاعنا حنا وفرنا لهم في محل اثاث الثقة ولا جبنا لهم. نبداكم la guitare 2. La guitare 2 هذه اللي خرجت بزاف قوة الله يبارك، مخدومة كاع bois hêtre، فيها deux pieds تحت خاوتنا، شوفوا الله يبارك. Le cadrement كذا وتري كاع bois hêtre. الكرسي تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا وثقيل الله يبارك. هنا le montant كاع bois hêtre، هنايا خدمناه tonneau mortaise مخدوم خاوتنا بال flamage هنا، شوفوا خاوتنا الله يبارك. Finition هذه حاجة معروفة في محل اثاث ثقة خاوتنا. هذه في ال six خاوتنا، والسعر تاعها انا دايرينو ب 12 مليون و800 واصله حتى لباب الدار. نروحو ال deuxième modèle، هذا معروف عندنا في محل اثاث ثقة. هذا كاينه منها في ال six وكاينه منها في ال huit خاوتنا. هذه نشرحها خاوتنا. هذه فيها deux étages، pieds تاعها جاي pieds gazelle، مخدوم كاع bois hêtre، finition مكموله الله يبارك. الكرسي تاعها يخرج متلاصق مع la table، شوفوا خاوتنا design يخرج واحد. واش تشوف pieds تاع الطابله ولا تاع الكرسي خدمة واحدة. والكرسي تاعها يخرج ثاني tonneau mortaise، ثاني فيه flamage. Le cadrement تاعو كاع bois hêtre، وهنا القاعدة تاعو درناها بال antitache والظهر كذا ومثلي. والسعر تاعها خاوتنا رانا دايرينو ب 12 مليون و800 واصله حتى لباب الدار. نروحو لهذه اللي معروفة عندنا خاوتنا، حاجة من نوع الرفيع. Dossier تاعها démontable، حاجة dure، pieds carrés كاع plats. الكرسي تاعها كذا ومثلي خاوتنا، هاوليكم هنايا la finition ما نحكيلكمش. الظهر تاعو كذا مثل خاوتنا. هذا الكرسي خاوتنا مخدوم كاع بال bois hêtre، حتى les rames هذوما مخدوم بال hêtre، وهنا مخدوم tenue mortaise، حاجة من نوع الرفيع. هاوليكم خاوتنا حاجة الله يبارك. والسعر تاعها خاوتنا رانا دايرينو ب 12800 على النقد على 58 ولاية. روحوا ل huit chaises، ال huit chaises هذه خرجت بزاف شابه في هذه la couleur خاوتنا، toujours فيها double bas كيما شفتوا ال six تاعها، هذا ال huit تاعها يتخالفوا هنايا غير في ال tissu تاع antitache. هذا اللي خدمناه في ال bleu. هنا le cadrement كاع bois hêtre مخدوم بال flamage خاوتنا. شوفوا الله يبارك الكرسي bien fini، خدمة متقونه الله يبارك. الظهر تاعو كذا ومثل، شوفوا la finition من l'arrière خاوتنا، هاي لكم حاجة من نوع راسي. شوفوا flamage حاجة الله يبارك خاوتنا. وهذا السعر تاعها انا دايرينو ب 15800 بالنقل والتركيب حتى باب الدار خاوتنا. ان شاء الله يكون هذا العرض ان شاء الله يستفادوا منه المشاهدين تاعنا على حسب الطلبيات اللي صراو. حموا في ال noir، حموا في ال wengé، حموا في ال marron. اثر ثقة خمت على المشاهدين تاعها ووفرت لهم les tables salle à manger على كل الالوان خاوتنا. واش نقولوا ان شاء الله يكون هذا العرض تستفادوا منه جميع الجزائريين، واي حاجة تحبوها اتصلوا بنا خاص وحنا في خدمتكم خاوتنا. واش نقول بعد الكلام كاين السلام.